السلام عليكم، وين تروح خو؟ نروحوا الجامعة. تفضل اطلع. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. روحوا الجامعة c'est ça؟ الجامعة. مرحبا بكم في طاكسي المربوح. خويا ربي يحفظك. نوصلوكم الجامعة gratuitement، ما تخلصوش. ربي يحفظك، ربي يحفظك. ان شاء الله. وتلعبوا معنا un jeu، تعرفوا normalement طاكسي المربوح bien. نعرفوها خويا. نتفرجوها. تعجبكم l'émission مليحة؟ مليحة خويا، ربي يبارك. ثقافتكم العامة لاباس بها ça va؟ لاباس، نقولوا ça va. يا très bien. Bon, le jeu تاعنا basique bien sûr، 5 questions pour 20 000 دينار، 20,000 دينار، donc 2 ملايين. La première question 200,000، la deuxième 400، la troisième 600، la quatrième مليون، و la cinquième 2 ملايين. و à partir de la deuxième question لو كان تكون عندكم جواب صحيح، يعني الجواب الثاني يكون صحيح، automatiquement نعطيكم 3 جوكر. شتيكم سهلة. ان شاء الله. هيا صح. السؤال الاول ديني. كم هي مدة الضيافة في الإسلام؟ تسمى في العمرة؟ لا، الضيف كي يجي للدار. الضيافة. ايوا، شحال نضيفوه؟ الإسلام واش يقول؟ شحال نضيفوه؟ شحال من نهار؟ 3 أيام. 3 أيام. هذا هو الجواب؟ واش رايك؟ ثبتوا 3 أيام؟ 3 أيام ولا يوم؟ 3 أيام. آخر كلمة 200,000. يا خويا هيا مليحة. هيا déjà 200,000. الله الله. طريق الجامعة، واش عندكم TD ولا واش؟ هذا وين خرجنا من ايوا والله جبنا interrogation c'est bon. خدمتو bien ça va؟ Ça va الحمد لله. هيا طيب، واش من spécialité تقراو؟ دايرين informatique. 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 الله الله. Bon courage, bon courage. Donc روحوا la deuxième question. La deuxième question اللي عليها 4000 دينار، 400,000، هكذا ما تلقاوش تقسموا. لازم. Oui هيا صح. ما لون الحداد في الصين؟ الحداد في الصين. Normalement احمر. احنا bon احنا ما عندناش العادات هذوما. احنا ما عندناش. ما عندناش. بصح par exemple في مصر لون الحداد ديالهم هو الاسود، وكيما ثاني الاوروبية ثاني اسود normalement يديروا الاسود، بصح الصينيين عندهم لون اخر. شوف هو انا نعطيكم 400,000 ونزيد لكم 3 جوكر. هاي هاي هاي. هو اما اصفر اما ابيض هكا باغي ابيض، اللون الابيض. يا خويا قلنا ابيض. اخر كلمة ابيض. الله الله. ايش اصفر يعني؟ مش ابيض. الجواب صحيح. 400 دينار. هذا الساعة قدام زهر يا خويا. أبقى صاحبك طيح لنا الصفر، واش يا الصفر هذا؟ السؤال هو كان ابيض واسود. تسمى اذا ما كانش الابيض يكون الاسود. Très bien، مبروك عليكم بلا 4000 دينار. 3 جوكر. 3 جوكر. في كم سورة ذكر اسم مريم العذراء؟ اسم مريم في كم سورة؟ عندنا 4 اقتراحات، عندنا 12 سورة، 6 سور، سورة واحدة ولا 34 سورة. Les jokers دوك عندنا ولا مازال؟ عندكم les jokers، عندكم هنا par exemple 50 50، نقدر نحي لكم deux mauvaises réponses ونخلي لكم deux. 50 50. Bon عندنا 12، عندنا 6، عندنا 34. عندكم صورة واحدة. صورة واحدة. Bon صورة واحدة خالطة، ما كانش صورة واحدة. صورة واحدة ما كانش. 34 صورة ما كانش déjà. عندنا اما اقتراح بين 12 و 6. كان 12 وكان 12 6 34 ولا صورة واحدة. قلنا بين 12 و 6. Bon 12 و 6. انا نقول 6. يا خويا مادام انت قلت 6 انا ثاني 6. كيما تحبوا. واش رايك جوكر؟ عيط soit تعيط soit نحي لكم زوج اجوبه غلطه ولا ما كنتش حابين تديفيزي voilà. نحي الناس. نحي الناس. زوج. 50. نحو زوج، نحو صوره واحدة ونحو 34. شوف والله كان قلت كيما على بالي. ونقارديو ما خسرناها. 12 و6 و6. parce que من بالي انا بلي ما كانش في 34 وما كانش في صوره. Je pense 6، 6 صور. 6 صور ام 12 صوره؟ 6 12 6 12 6. ايش قلت؟ والجواب توقفوا هنا. خطأ. لانه الجواب خطا. والله. مريم ذكرت في 12 صوره. والله نقول. كون باينه. معليش، ربحتوا معنا مبلغ 4000 هكذاك. خير ما كانش. الله الله. الحمد لله. طاكسي وصلكم باطل، انا لحقنا la destination زيد. ربي يحفظك خويا. يعطيك. ان شاء الله كل يوم نتلاقاوكم. معرفة خير. الله يسلمك، بارك الله فيكم. ربي voilà. يحفظك. نسلموا لكم المبلغ. Bonne émission. تفضل. ميرسي. ليك ولا ليه؟ يا خلينا ندي انا عيد. كرسي يا خويا، ربي يحفظك. هيا نخرجوا لبرا الكاميرا، نزيدوا نقولوا كلمة للمشاهدين. الله يحفظك، ان شاء الله صحة رمضانكم وان شاء الله تعبدوا بسلامه وربي يحفظكم ان شاء الله. مشاهد l'émission. صحة رمضانكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله ان شاء الله تفطروا bien. صحة رمضانكم. Bon courage bien sûr في la soutenance تاعكم. ان شاء الله ان شاء الله. Voilà. مع راضي خويا. يعطيكم الصحة. ربي Au revoir. Voilà، قدروا يربحوا معنا مبلغ 4000 دينار. Dommage راحت لهم في la troisième question اللي ما كانت صعيبة بزاف parce que كانوا كاينين الاقتراحات، donc كانت ما بين 12 و 6، اختاروا 6، لكن جواب صحيح كان 12 مرة ذكر اسم مريم في 12 سوره، ماشي 34 مرة في كل القران الكريم، لكن في 12 سورة ورد اسم مريم العذراء.